حجي السلام عليكم. عليكم السلام. ايش بتساوي يا حجي؟ عساك بخير. اسوي عشاء. العشاء بفطور اليوم يا حجي؟ ايش بدنا نسوي؟ ايش بدنا نسوي؟ ايش امبارح فطرتوا يا حجي؟ فطرنا. لا اله الا الله. ايش فطرنا؟ وشوية شوربة هيك. صحن رز لو 30 نفر سويناها بمية. صحن رز ل 30 نفر. عملتوه بمية. حطينا شوية زعتر وزيت وخلصنا. وزعتر وزيت. فطرت امبارح زعتر وزيت وشوية شوربة ل 30 نفر. واليوم انت قاعدة بتعملي في الحشيش. هذا الحشيش يا حجة اللي بياكل الدواب. والله بياكلوا الدواب، والله ما بقى الدواب ياكلوا حتى ياكلوا يرضن فيه. لا حول ولا قوة الا بالله. خلص بكفي.